السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي نبارطاجي معكم الانتريات اللي دخلت فيهم في التتمة اولا ال part الثانية ديال هذا الاسبوع هذا، اللي هو ال entrée ديال نهار الخميس وال entrée ديال نهار الجمعه. غنبارطاجيو معكم وغادي نوريكم كل entrée علاش دخلت فيها، واش TP واش SL، باش نختموا هذا الاسبوع هذا وان شاء الله نكملوا الاسبوع الجاي. يعني donc بلا ما نطولوا ويلا ل TradingView ونشوفوا الانتريات اللي خديت. donc ال entrée ديال نهار الخميس كما كتشوف، نهار الخميس اللي هي هادي، كان عندي واحد liquidity هنايا اللي تضربات. ال marché هبط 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 هبط، ضرب ليا في ال PP. PP هو من levels اللي كان تريدي معاهم وطلع. ال réaction الاولى انا ما كندخلش معاها لان يقدر يطلع ويرجع ويتعكس، وانما كنتسنى واحد ال retest. donc ال marché طلع ويرجع ويعاود يريتيستي ليا، ما ضربش ليا هاد ال niveau، ما خداش ليا ال liquidity ديال هاد ال niveau وهو يطلع. فاش طلع مع ديك ال inversion fair value gap دخلت trade ديالي هنايا buy، تارجيت واحد ثلاثة ديالي والحمد لله ضربت TP. وكما كتشوف ال marché تفرقع لفوق وبقى غادي لفوق. entrée خفيفة ظريفة سهله، حتى شي حاجة ما فيها ما يتعيب. ندوزو لل entrée ديال اليوم اللي الصراحة بقات فيا لان كانت غادي تمشي TP، ولكن للاسف ضربات ليا SL، وغنقول لكم علاش. هاد ال entrée هادي تاع اليوم الجمعه، voilà ال liquidity ديالي كانت هنايا، عندي هنا FVG يات في 3 minutes، حاولت نعلمهم كاملين، الاولى الثانية الثالثة الرابعه، واحسن FVG تقريبا كانت عندي هي هادي ديال ال niveau ديال 618 ديال فيبوناتشي. الا جينا نديرو بحال هكا فيبوناتشي ودرنا بحال هكا، فاحسن وحده هي، donc احسن وحده هي هادي. جينا لهنايا وهبطنا للدقيقه، فال marché بقى غادي وكيهبط. كون اعتمدت على ان ندخل نيشان مع ال IFVG ديالي، فراه فاش رياكت لي على هاد ال high تاع ال VWAP level من بعد ما خدا لي هاد ال liquidity الصغيره، فراه الا تسد ليا فوق هاد ال FVG فكان كنت غندخل buy وغادا تضرب لي SL. ولكن لا، ديما وليت كنتسنى ال retest. donc ال marché طلع هو يتعكس، كيهبط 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 كيهبط، هو يضرب ليا كاع ال FVG يات حتى قرب لهادي وهو يتعكس. ديك فاش تعكس ما غندخلش معاه، ديما كنتسنى ال retest، لان كيما طلعنا وهبط انا غادي يطلع ويقدر يهبط. كنتسنى ال retest علاش؟ باش نكونفيرمي ال direction تاع ال marché اللي كما كتشوف طلع. donc طلع ورجع بقى كيلعب في هاد البلاصة هادي، فراه هنايا عطاني واحد ال retest. اشنو دار؟ طلع هبط عطاني واحد IFVG اخرى، هو يرجع وهو يعطيني واحد IFVG اخرى هنايا. normalement فراه الدخلة من هنايا ما كانش ال marché غيرجع يضرب لي هنا نهائيا. هاد ال candle اللي كتشوف كبيره، فراه هاد ال candle هادي هي وهادي، فراه سببهم هو نيويورك اللي تحلت. كنت داخل bien sûr في session ديال لندن، بمجرد ما تحلت نيويورك جات واحد ال candle وهي ضربات لي ال liquidity، سويبات كاع ال liquidity ديال دوك اللي داخلين في هاد les zones هادو. مع الدخلة هادي عاد كملت للفوق. يعني كل ماشي ال open ديال ديك ال session هنايا اللي سويبات هاد liquidity، فراه الدخلة ديالي كانت غتكون valide، وكان ال marché ما غيعاودش يرجع نهائيا لهاد ال niveau هذا، وغادي يطلع مع راساتو ويضرب ليا TP ويعطيني TP نقي، لان حتى ال TP اللي عندي راه خفيف. راه كل ماشي هاد الضربة هادي اللي ضرب هنا على غفلة راه ال TP ديالي غيجينا واحد ثلاثة ساليت. ولكن للاسف الدخلة ديالي تلاقات مع ال open ديال نيويورك session، سويباني عاد كمل، mais ماشي مشكل. فخرجنا هاد الاسبوع هذا بجوج TP يات، ثلاثة les SL ات، donc في ال total خرجنا بواحد ثلاثة في ال RR في risk reward. هذا ما كان بالنسبة لهذا الاسبوع، كنتمنى تكونوا استفدتوا، وكيف العادة نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله ديال الاسبوع الجاي. غادي نبارطاجي معكم في انتريات، و bien sûr غادي نبارطاجي معكم فيديو اخر تعليمي اللي غنكملوا فيه ال volume profile ديالنا وكيفاش نقدروا نخدموا به في ال trading ديالنا.